الانسان جبل على الخطأ هو مطبوع عليه غيغلط. كل ابن ادم خطأ هذا حديث النبي عليه الصلاة والسلام كل ابن ادم خطاء لكن قال لك وما قالش لك خير ابن ادم قال لك وخير الخطائين يعني فيه غيطيح. النسبة ديال المتدينين راه هي النسبة الأكثر فهاد البلاد هادي. والدليل هو انه انت الشباب كتلاقى معاهم تقدر تلقاه مثلا مقطع الكابليات كاع مع الصلاة ما تيصليش. لكن ملي كتهضر معاه على الصلاة وكذا يقول اودي با يوسف ادعي معانا الله يرضي عليك باقي شوية العكاز وراك عارف سميتو الدوران تيتيز الماسق باقي ما مبرزطين شي شوية. المهم كيحاول هو يزرب على راسو يلقى راسو اعذار، لكن هو يعلم في قرارة نفسه انه مقفر مع الصلاة وكيجتهد انه في اول فرصة ممكن تجي غتلقاه غادي ينوض يصلي. وشوف غير في دربكم والله يعافي الجميع، كيكونوا الدراري شي مقاد شي عوج شي عوج بزاف شي مقاد شوية الى اخره. نهار كيموت واحد في الدراري كسيده في كتلقى الدراري مجموعين كلشي في الجامع باغي يصلي عليه صلاة الجنازة، وكلشي تيهز وكلشي باغي يدفنو الى اخره. وفين مشى داكشي ديال النشاط؟ التدين هذا اصل اصيل في شباب المغاربة.